بالرجاء تقول اللي ما يجيش النهاردة يجي بكرة، واللي ما يجيش بكرة يجي بعده، واللي ما يجيش السنة دي يجي السنة الجاية. احنا لما بنوضع لأنفسنا مواعيد قريبة بنتعب. وعد الله موجود لا ينساه ولا يرجع فيه، صادقة وأمينة هي وعوده. هناك رجاء حتى لو كنت مثل دانيال النبي ألقيت في جب الأسود، هناك رجاء أن ربنا يرسل ملاكه ويسد أفواه الأسود. حتى لو ألقيت في النار مثل الثلاثة فتية، هناك رجاء أن يحفظك الله في وسط النار. كل شيء مستطاع للمؤمن، وإن الله لا يعسر عليه أمر. وأستطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. كل حاجة ممكنة، كل حاجة ممكنة. أنا متعجب من رجل قديس هو يونان النبي، ابتلعه الحوت وهو في بطن الحوت صلى صلاة وقال أعود أرى هيكل قدسك أسبح بالحمد. الرب سمع صلاتي، سمع صلاته وهو في جوف الحوت، وعنده رجاء أن يخرج من جوف الحوت ويرى هيكل قدس الرب. الشعب وقف قصاد البحر الأحمر وقد فقد الرجاء. البحر قصادنا والعدو ورانا، يبقى ضعنا. أما موسى المؤمن فلم يفقد رجاؤه، قال الرب يقاتل عنكم وأنتم تصمتون، وضرب البحر بالعصا يشق فيه طريق. في رجاء حتى لو كان قصادي البحر الكبير يتشق. في رجاء أن الصخرة تتفتت وتفجر ماء. داود النبي يحكي الحكاية دي من خبراته، يقول يا رب لماذا كثر الذين يحزنونني، كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون ليس له خلاص بإلهه. أدي تعبير الشيطان، مفيش فايدة، مفيش فايدة، ليس له خلاص بإلهه. لكن أنا عندي رجاء، أنت يا رب هو ناصري مجدي ورافع رأسي. أنا صحيح اتجعت ونمت ولكن استيقظت لأن الرب معي، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي. المرض المستعصي على الناس ليه شفاء عند ربنا. الله يستطيع إن اليد اليابسة يعطيها حياة، والأبرص يديله طهارة، والأعمى يعطيه ضياء ونورا ونظرا. يقول انتظرت نفس الرب من محرس الصبح إلى الليل. يعني إيه من محرس الصبح إلى الليل؟ يعني طول النهار، يعني طول العمر، يعني من الطفولة للشيخوخة. لم أفقد الأمل ولم أفقد الرجاء. انتظرت نفس الرب من محرس الصبح إلى الليل، مهما تأخر، مهما طال الوقت، مهما دب الظلام، فيه رجاء. الأرض المغمورة بالمياه التي يكتنفها الظلام وضائعة، يقول الكتاب في البدء خلق الله السماوات والأرض، وكانت الأرض خربة وخالية، وروح الله يرف على وجه المياه. ثم قال الله ليكن نور. الأرض الخربة المغمورة بالظلمة، قال الله ليكن نور. وبعدين هذه الأرض الخربة ملاها بالنباتات، ملاها بالثمار، ملاها بالأشجار، ملاها بالأزهار، ملاها بالأطيار، ملاها